حدا هدم أميتنا 4 كاري زعرف هنصا كندي يود طقلالا سلام فتواتن كبرانن أمل العالم تركهو نيشانالي بيتسا ببزلهم هو سلامكم بزح ترفي بلالي كبرات أحواتي انكو عدما ناو شانالي بسلام مزاهم نايلو معنتي فيديو زخون كعني بناي حتتاتكم مسارت أيك خون كبرات أحواتي استايو 5 رحمو ناي 140 كاري التقال 140 كاري زعرف هنصا كندي يود إلنا نيه زحاونا أنا كندي يود نزلوا مو حبيرنا كرينا سكع فيديو في أمة تختاتلوه بزعوانة جزا مسرحي استجناكم كندي تاي عينت ماتريال يود أنا تي عينت سرحتني لينا نزل حنت بحنتي كنقرأكم يوم عرفتي سكع فيديو في أمة تختاتلوه نشان عليه حدش تزخونكم سابسكرايب نبرزخونكم كعا لايك شير الناقوركم أبرتاتعني كبرات حواتي لايك شير نتقور لي كعا كابلبي إنا مسكنكيا إنا كبرات حواتي الشي 140 كاري زعرف هنصا مالت أو العلم أطالي العلم أو العلم 140 كاري زعرف هنصا زي خانسي زابوتا 140 كاري وخيناس كاوخ عني كافتا 140 كاري كأنيسكم انت بتشاسي 100 كاري تنقص 100 كاري اسكاب براندو مالتش بيتو 140 كاري خوينو ግን 4 كاري مربع زي هدم 100 كاري دمو مس براندو حد براندا ሳሎን ይሆን መደቀሲ ክሽነ ሰርቪስ ደረጃ ሽንት ቤት ነናይ ዋዕሉ ሜትሮን 20 ባራንዳን ህዎ ንሱውን ከም ሃገሩ ይከደም መስዩ እስካፍቲ 99 ካፍቲ 98 ካፍቲ 98 እስከ 140 ካሬ ዝኸውን ዘሎ ማለት እና ነይዚኣ መጀመሪያ ብመህደም አናይ መህደም ብጣዕም ዝቃለኒ ናይ ሰረት ግን እንትን ስለዝኾነ ናይ ኮለን ስፍሓቱ ሓዚ ናታትክን ኮለን 25 ተኾይና ስፍሓታ ናይ ተሓደ ሰብ ደግሞ 30 ተኾይና ስፍሓቱ ናይ ተሓደ ደግሞ 50 ተኾይና ስፍሓቱ ዋላት ብረስ ብዙሓቱ ሓደ ዓይነት ይኹን ኣብ 25 ሴንቲሜትርና ኣብ 30 ኣብ 50 ስፍሓቱ ኮይኑ ኣው ዝኣቱ ሕፃ ኣው ዝኣቱ ፀፀር ኣው ዝኣቱ ሲሚንቶ ሕሳብዎ ወላ ንምንታይ 5 ሴንቲሜትር ኣፍራላይ ትህልዋን ብጣዕሚ ናይ ገንዘብ ልዩነትስ ክህልዎ እዩ እና ደቂ ዓበይቲ ወይ ኣብ ምህዳም ግን ሓደ ዓይነት እዩ ዝህደም ትብረት ሓደ ዓይነት እዩ እቲ ሕፃፀር ካብ ሰራሕተኛ ምንጥብጣብ ጥፍፋት እዚ ኮይኑ ዳርጋ ሓደ ዓይነት እዩ 85% ሓደ ዓይነት እዩ ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ምህደም ደሞ كرينا بايزوي أبدا درجة زي أكبر خلنا أنا سي حبس هي وسنة نورن بس ما أنجزا مسرحكم تعميز حبس إننا دك عبيت واي جزا مسرح حسبكم نايم هدمي حنت بحنتي كنجربكم يا مالتيو بخلاص الكيجرة بكالكوليتر كحزية إننا كنهدم كلنا اسكاب جي بلاس كاب جي بلاس 3 اسكاب جي بلاس 4 زلو مبزحت صوت عايز تقام مهدمي بعل شومنتنا بعل شومنتنا بعل 10 من الباس كاب جي بلاس 4 بلعل زلو 10 تخلته 10 تخلته تقوم يخلو اسكاب جي بلاس 3 زلقين بزح كبرات لزيهلو شومنتنا 10 كتقوم يوم خطقوم يزريوم مبزحتهم مالتيو ان دق عبيت واي معري نزاز بالكم زعرفت هنصا كاري ምናልባት አን ሕዚ 100 ካሬ እንደ ለኩም አፍታ 100 ካሬ ስኻትኩም 3 ክላስ ጎርዋ 2 ክላስ ጎርዋ 4 ክላስ ጎርዋ ብዛይ የገድስ ግን ካሬአ ብንጽር ገር ነግረኩም አለኸያ እና አብዛ ካሬ ዚአተን ስፍሓታ ከ15 እስከ 17 ስፍሓቱ ታይት የልኩምኒ ሕዚ ብረት ረኒ ህብዚ ናይ ደረጃ ዘምርሕ ነይሩ ብረት ህብዚ ናቱ ሕዚ ካቦታና ቦታ ስፍሓት ዘሎ ሕዚ أنقرأكم ك15 እስከ 17 خلكم كلخو أصقام بوت هالو 17 ببزح ግን 15 እዮም ዝሰርሕዎና ትዝምረዝ ዓመንጎ 16 እዩ 15 ግን ያ ብዙሕ ገንዘብ መወዲእ በይ يعني 15 ካብ G+ 4 ብላዕሊ ዘሎ ዝስራሕ እዩ እስከ G+ 3 G+ 2 ዝስራሕ ግን 17 እኽልተ ያ ማለት እዩና ዝሮ ግን 15 ሆነ ከዓ ዝበለጸ ጠንካራ ግን ካብ 15 ሴንቲሜትር እስከ 17
17 سنتيمتر رحقات كاتي برات كت مروي كعكربرب كلسي صفحات ايو زلكم زلكو 17 نا 15 نا 16 غيركم دحدا سريحكم ما خوينكم نزاميت كاري زعرفت هنصا شي كنهجركم مالتي بعل شومنتنا بعل 10 تقوم لكم ورو بعل شومنته 105 حبة تودكم كم 105 كم 110 كم تزلكم يا بعد 15 بعد 17 زل افرلي بذي 17 تغيركم مو اسكاب 100 تودكم يخل بذي 15 تغيركم مو دمو اسكاب بذي 15 تغيركم اسكاب 120 110 كود يخل اسكا 17 تغيركم مو دمو اسكاب 105 كودكم يخل بتشاغن كم 105 اسكا 110 بقى تبزيحا ወይ ከዓ ቆንጹ ገለ ከባን ተበላሽው ሞ እዩ ዝለኩም በረቃ 105 ነሲ በጣም ያخلቲ እንድሕተ ተንቀም ሰሪሐም ዋና 105 ይላል በዓል ሸሞንተ ኣብዚ ሕዚ ዋጋ ክንደኒዮ በዓል ሸሞንተ 800 840 ብቻ ብ840 ከሐስባ አየ ክራባዕ ብ840 ቅርሺ 88,200 መጽኒዮ ማለት እዩ كاو خعا دقع بيت واي معاري بعال عسرتنا بعال شو منتي هونكن زلكم بعال عسرت دمو نرينا بعال عسرت حزك ندي يودنا نتلكم 120 سكا 120 حمشتن سكا 120 رجاكن بطعمي بتخكل صريحه ما 120 يا كدمر 120 بعال عسرت حزي شحن 350 يزلو نالبات عداغا زقايريو بتازني عداغا ግን يباز حلقو يه كم معلت ግን يفراليو 120 كرابح بشحن 350 مالتيو بعد شومنتنا بعد 10 واقع بتازن نغركم كندي مصني هطالي 350 شحن 200 قرشن نغيركم يا بعد شومنت 105 بشومنتنا 40 بازي حيايه بعد 10 خاني 120 بشحن 350 نبازيحه 350 شحن 300 مصيلينه مالتيو كاو خاني تايت ارينا لا كوازي انتنا مصلي تايز بحال بيم مالتيو بيم نزي رابراب زي نزي بعد شومنتنا بعد 10 وشط الناس شلكم تمصو نعوز شكمنيو بيم كعني نزي براتنا نزي سمينتو نزي كولن بزح نغار تشكام مثل زخانه اسكاب جي بلاس 3 نزي سراح غزا بعد 14 كتقوم يزرئي بعد 14 دمو دق عبيت واي نزاز نغار كون كاري كاب 30 شومنتن اسكاب 4 حبه تندينو تودك منالبات نايت قرصي نايت غزاهم قرصي كاب إلشب وزاتو خينو كبزح كوحد يخاليو بنا إلشب قرصي اسرار حقين نميتي كاري ياو كم تاز نغركم كميت 4 كميت 4 سكا 9 شومنتن 100 كاري زلو 4 سكا 30 شومنتن ويكعني 35 بتشا كم سبابرهم يكون بعد مويايو جنب 4 غيرك حسوايه 4 اشي ب4 غيرك حسوايه مالتيو كدمر 4 حبه عاوز حز غزي بخبابينا بعد 14 2850 يزلو عرغا يفلاليو ግን بتازل عرغا مالتيو ግን ولا عرغا يفلالا تنزلكم ما احد حسكم بتزل عرغا تبازحوا تخليكم يوسخ انس مالتينا دق عبيت وي 4 كرابح بخلته شحن 850 ابزي بطعم يتودك هذا انا يبرت واقع بطعم يا خبيره هندي بزحنا نينا 4 كرابع بخلتش 850 364 حزي نايبره تطقالاي ودينا نينا بيانس كم تزلكم انت قنسه سيا انت وسخ عني حدا كل 3 برت توسخكم حد زنغركم منم زغود ايخانه مست حساب زباتنا ነገር የለን ማለት እዩ እና እትዋና ንብረ ዘለይኩም ዘዩ ተቀነሰ ሰይድ ቅርሽና ከይخير ተወስخውን ወይ ሓንቲ ወይ ክልተ እኹም ተወሰኩም ካፍተን حد ዓይነት ብረት ማለት እዩ እና ደጋ ዓበይቲ ወይ ማዓረይ ናይ ብረት ነኪ አውዝ እንድሕራ በፂሕና ታዩ አሬና አለው ዝመንጎዚ ሽቦ እንሆ ትብረት ብላዕሊ መታሕት መጣበቂ ሽቦ እንሆ ሽቦ ሓዝን ኪሎ 200 ቅርሺ 100 ገደን እዩ ብጣዕሚ ይሕሳር ሚስማር እንሆ ሚስማር ወን ከባቢ 220 ኪሎ بتعم بزح ندي زودت لاميرا نتريو زلهم وام كتواقرو منامن بزح برات بزح مسمار ندي زودت جن بزي حنت تبهيلا
ካብ 20,000 15,000 ብላዕሊ ኣይውድአኩምን ሽቦውን ከምኡ ማለት እዩና ብቻ ኣጠቃላይ ማለት እዩ እዚ ሚስማር ሕዚ ጥዒቶ ኮይኑ ዘይስበር ተኮይኑ ውሕዱ ይክውድአኩም ግን ሕማቅ ሚስማር ተገዚእኩም ክወዕዎ ከለው ልዊ ስለ ዝብል ያው ናውፅ ከደውርይዎ እዮም ጥዒቶ ኮይኑ ብቻ ሲ ኣህም ሸይ ማለት ደቂ ዓበይቲ ወይ ናይ ሽቦና ናይ ሚስማር እዚ ብዙሕ ኣይውድአኩምን እስካብ 30-50 ሽሕ ትህዎ ትኽእሉ ኢኹም እዚ ዕዳጉ ብደገ ንግበሮም ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ እና ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ እሱ ዝረዝሩ ዕዳጉ ብደገ ክገብረዮ ለ50 ሽሕ ኢለ እትወን እየ እና ታይተለየና ኣላ ሕፃና ፀፀር እዩ ሕፃ ብኸባቢና ሕዚ እስካብ 47 ኣሎ ክድመር 47 ሽሕ ክብለ እዩ ማለት እዩ ክድመር 47 ሽሕ ፀፀር ደሞ ከባቢ 55 ሽሕ እዩ كدمر 55 شح يا كوسك أنسي خلي عراقا لكم يه جن زخانو قينو تأثرنا حزة حنت بيعجو يا ساتنون استو سنة قاريو يا وحزة يتمية خادن تأثرون عليك ولا أنت دوت بريهم يتمية خادن زرادرو أمة لكم خاب جماش الكون يوردنا يأكلن زرادرو خا بيعجب لعلكن يودكم مالته يا حزة ب40 شعاتن تأثر ب55 شح غير ينيهو حزي خندي بصحنا نينا 466 شحن كل 100 بصحنا نينا معناتيو حصا كوسك انسي خليو صصزي صصرون كومو ግን بتازل عداقه كاو عني سراحتኛ حزي ابز حز غزي قاو عنديو سراحتኛ كخبريو ግን ኣብ تحساس كاب يكاتيت زلو تحساس طر يكاتيت كاب مغابي زلو سراحتኛ نشتن قزقز وهل يوم بزح يخونن كاب غنبت بلا عليهم كعز خورب كرمت معناتينا بيانس نايزا مهدم زي ابتشا اسكاب 7 شح كباب 7 شح خودكم يزخون بقى دحني ولا ناي سراحتኛስ ኣይከሓስወልኩም እየ ዝረዘረግም ولا ب7 شح ገርና ውን ነትውን ይኽእልና ክበዝሕ ከአንስ ይኽእል እና 7 شح ኢላ ሓሲበየ ነዛ መህደሚት ብቻ ማለት እያ 7 شح إلى حاسبة يعني خو 536 شحن كل 200 بزحنا نينا مالتيو أن رجع بيت وين زين نجروك مية ناي برت بعد شو منتن بعد 10 4 حوزات أزر ناي سرحتنا ب7 شح بخواي فرالي بخواي ناجن كم تزوركم أفتي أو عيب بدعم خباري كرمت بدعم خباريو من الوقت كاف تحساس اسكاب يكاتي زلقين سرحتنا حس دحانا ايو بزوح ذا سرح ساس لزين لا كوف كاب زبل بزل نسرح يلون بسرحة اي ساعانني لا بسبع شحتي ايو مالتيو سلازي لك عبيت واي معاري نعو يب 7 شحتي ايو قلني سرحتنا كوسك النسعل كلها من العلاقة مالتيو عبزي ازي تنايا انتاي نيها ناي ميسمارنا ناي شوبو ايا سلازي ناي ميسمارنا شوبو دمو حفشاو ك50 شحب على يودكم زرزرو قبزي حنت تهايلاسي ناو 600 شح ناي مግብን ገዛዓን ስለዘሎ ናው 600 شح አካባቢ ይውደኩም አለው ማለት ይደጋ ቤት ወይና ኣብ ላዕሊ ኮለን ግን ጣጦ መበሪት ይብላን ናይዛ መህደሚት ብቻ ያ ናይዛ መህደሚት ብቻ ናይ ቢምና ናይ መረብረቢት መሰራሕተኛ ደቂ ዓበይቲ ወይ ብጣዕሚ ይቅርታ ስሚንቶ ይቃሪናሎ ክድመር ክብልየ ስሚንቶ ሓዚ ك45 እስካብ 50 እንዲ ዝወድ ዝረዘ ب48 كحسويه كدمر 48 كنتال كرابح بشحن 300 كحسويه اسكاب ناي سراحتنيو سمينت قنيس لزنه بشحن 300 ازي ام قادك حسر يخل انا بخبابنا زلي يسرح زلخو بشحن 300 حاسيبيو نيخو سمينتو اللي مزني 500 شحن 9 شحن 600 እሺ ካውንታይ ሓስወልይ ኣነ ናይዚ ሚስማርና ናይ ሚስማር ናይ ሽቦ ናይ ስታፍ ናይ ሰራሕተኛ 60 ሽሕ ከእትወልየ ማለት እዩ ነው አይኾነ ከባቢ 70 ሽሕ ከእትወልየ ብግምት ናይ ስታፍ ግን ስለዚ ሓሰብናዮ እሺ هندي مزنيو 668 شحن 600 مزنيو مالتي زرا بقى انا كبابي 700 شحس يخيدلو ያው حد ነገራት ማእከል ደሞ እንግዲህ ክብራት ሐዋቴ ከም ቢያመጽ ያኔ 1 ሚሊዮን ወዲና ገለት ለሐዋት ግን ታይንታይና ገወርክና አለ ይፈልጥን ምናልባት ተብላዓሊ ኮለን ጠጦ ቢልካዲ ይኸውን እንዳይ እና ክብራት ሐዋቴ ከምዚ አትመስል زين 7 شح زلكم ምናልባት ኩስኻ ቀንሳይ خلاين ናይ ሚስማር ናይ ሽቦ ናይ ስታፍ ማለት ለነገሩ ስታፍ አምታይ ዘለይኩም አብዛ ናይ ቢም ብቻ እሱ ደግሞ ብዙ ይወደኩምን እና ናይ ሰራሕተኛ ናይ ምግቢ
نخام ناي بعلتهم يو زبا قعدو بعرايدو جالس بهالكعني كم عام خايو ولا مستر سارحهم توعلوا تخليهم كم عام يو مالس واخم تاميكم مستر مالت زي عدس سامطليت ايزبال برسن مالت اي برسن كنجيركم قنجه جيركن سارحخن بدن بزريت جيركن سارحهم دعم طعميو اسايركن ود تسرحات خلا اخر مو لازم بعراي لحمي مني بعراي زحراد زولا اب غزا مسرح እና ከምዚ አቢልክን ሰርሓት خلايخن مالتي كبرات حواتي ስለዚህ ብረገጽ ክባር እንድዩ በጣም እንድዩ ነው ክባር ክብራት حواتي ግን ደሞ ሓደ ቦታ 1 ሚሊዮን ወዲና ዶ ገለ ዝብል ሰበሎ እንግዲህ አነ ደሚራያስ ካብ 1 ሚሊዮን የመጸለይን ቢያንስ ተበዚህ እንኳን ዝውሳህ ወሲካሲ እስካው 700 ሺህ ተመጻያን በር አነ በተዝኒ አደጋገረ ደሚራሽ 600 600 ይመጽለይን ይሆ نالا تبلع علي كولن تطو تبيل كنون كبزح يخلك عبل علي مالتيو إن كبرات حواتي ترديكن كون تصفي جبر أمني تحتي خاني أمني تحتي كسرح لكم من دي جن بدعم يزف هلا حزن أبنت كم تعزلكم نتاتكم كولن إسرحوا مشتن تخينا وعسرة تخينا وثلاثة تخينا 4 5 تخينو بدعم في اللي نهويو حزر يوم كل بلعت تاي خبير انه حصا صصر بطعمي خبارنا ناتاتكم كلن ب10 5 تخينا انا ب3 ب4 ب5 الى تسريحيو افلالاي بزح ينعو انا تحت بزح رقصنيا خوينا زي سرحلكم مالتي كبرات حواتي ان زيناي لعله هدم دمو مزحته هدمو نايزي بي 4 سنتيمتر و5 كارو عسكر 5 ايس كاب جي بلاس زلو 4 سنتيمتر أخلت إياه زابيم كافسار بعدمو تعيسرا نتحت تورديا تعيسرا دمو هدم تكبر كونكريت ملء حصارنا صصر تملء مالتي تعيسرا دمو بيما نتحتي تورد مالتيو كبرات حواتي እና بخمس ገርካ ይስራሕ ይብለኩም ስለዚህ ያው ገንዘብ ባንኪ ኾፍና ይዘብልካዩ ምንም ትርጉም ስለዚህ ይውሉ በታዘላችሁም ገንዘብ تسرح تخليهم أفدم ياكوا بحنت جزء سرحنة بالنبر بتلاقي أف فينيشين كوني خل أف سرت كوني خل كأسب بالكاي سرح ولا حزي أفدم سندم من ملكن قارن أطوع بالك تزاني خل أفدم أكون أطوي لكن كم حزك تلاقي خن قام دم مستلكن بحنت جزء هدم تبلا آخر بفلاي ما جوزات ندحر خينكن حز أحز مع عزي أنس أفكرمتي بتازل جنزل أكرمت خل أورد تبلا حزي حز عندي إنه 40 شوعات تنشح العلي إنه هو أكرمت قلنا 3 شهور يدني يريو نياتهم كرمت حساريو بزحس لازم ما يسلز وقعنا 10 شح 10 شح عفر عليك واحد بياجو قال لي يخونن نميسمار نشوبو نسرحتني يخونكن أسأرون بولكع أكرمتي نابر 4 شهور يدني يريو سلازي ناي جزا مسرح ندحر فلاغوتيك عدليت حسابت لكم اكد بقى ابزاور حزي اجميركم سابزاور حزي اكود ايكونن زبحال اقدمكم بقى سرح زلو غنزس نمتاي اخ جزا كسرح سلازي جزا نخسرح تاي بلاني ليني كان معزك معزي ودا احط معزي حسر معزي خبرينا بلان نوز قالنا حوص اصر امني زي حزي اكرمت ايو زحسر اكرمتي حاجه ناي مسرح دليت لكم ابزا خرمتي جزيكم تقروا تزحسر حسر براتون كمامي افتح حساب الرئي حسار او تاتغزو تايدا بقى ابزاور حزي حجزيه خندزو خون يخون عراغا نغزايو ندحرتولو خاينكم حدا نسخاتكم تقود لكم كان اي كاني اقدامي يخوننا ام قال غزا تسريحهم وقرا نحق يرو خاينكم كتشطوا ويخم وقرا تغزو ودا اسخاتكم بتخبر غزي عندنا غزا مسرح دوم عراغا بطعم يزفراله دولار سلازي خبره بسرو سلا خبار سلازي سلازي كونسي وقت النهو ولا دولار يخبر كن دمو زحاسر له خاني وقت النهونا توقت نسو حلكم يحن تجوز لكم منا كي تخسروا منتان ترقاقي يحن تجوز لكم تقحتها زحاسر له جزي اسنعكم كرتا يخم تجوز لكم زياو كم حفشاو مخريو እና ንዓኻትኩም ይጠፈቅኩም ማለት ይኾናን ግን ሓደ ኣሕዋቲ ኢኹም ብዙሕ ፍልጠት ዘይብልኩምና እና ደቂ ዓበይቲ ወይ ኣነ ካብ ገዛ መስርሒ ዝተዓዘብክዎ ነገር እንታይ እዩ ወቕቱስ እንሄ ብፍላይ ብረት ተሪኢኹም ዋይ ክላ ዶላር ከቢሮ እዩ ታይሞ ችግር እንሄ ሸርፈ ብኢደ እዩ ምስ ሸርፈ ሓደ እዩ خبر ገለ ትብልዎ كم يخوانن زحاسرو لكزي انه حزن ابنت بدولار انديز مص برات حزين ايش تعرت زي خوين ناي وج برات نحتاجو خوينكم
بدولار يزمزق جن نايت دولار مخبارن زي مخبارن يكونن قرص بحالن هو نصا قرص حدا غزي زاتون هو بزي قرص ون مس قرص غيرمون زاتون هونا ات نصا قرص معازي زاتو حاليهم تገዝአለኩም ደቂ ዓበይቲ ወክንያቶም ቶም ነጋሪታት ቀረጽ እንድሕር ተቃሪጽዎም ብጣዕሚ ይኽብርዎ ቀረጽ እንድሕር ዘይብሎሞ ይሕስርዎና ትግዜ ንስሓሊኹም ኢኹም ትገዝአለኩም ካብኡ ከዓኒ ምስ ኣሕዋትክን ተጎጂልክን ምስ ዕርኽትክን ተጎጂልክን ብጥማሮ ትገዝኦም ያንስ ብሽርሻሮ حزنامنت بعل 14 بشرشارو 2008 انتخينو بتأمارة خاني 2005 2004 تخينو كحنت برات 100 قرش المركاو مالت بتعم بزحينا بتأمارة جزء مسعرختهم كان بقى كل شيء بزادي أي كبرات حواتي تم بعدي هفتانا زخون زلو كل بعدا جازلو سلازف هالتقوه زودن زي جودن سلازف هالتقوه بقى كل بزاري جزء حال يوم يوم سلاز صرح يوم أو عاوي درجات الحنبر سدت نايز مزخي خون كان جزات سرحنا كله بقى تحت الكاب فلتت خونا له زيك خون كان لكن يا كهيو تمكر خان هات مرة أنا زحزك زيكو سلاز تمهر كلهم زلزالهم بركم وغيرس هذا الحيو مالتي وليه خاننجن تزخون اللي جن حزي كم جوركم يرا جن دوما جنزة وزود أخاي سريح وزود أخاي سلازخانة جن كسخات مهرمو تمهر كارمو ني سالك عتمهر تزليو نجار مالتي لا يزرزر كبرات حواتي سكعب رفس آمن استخدات الكمني كابل بنا مسكن كويا لايك شير سبسكرايب مقاري ترسعو سلسلنا كبرات حواتي